bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. Bonjour ma fille. صباح الخير. ويلي الخنزة، ويلي شد خنزيرة. شو صايبوا الفطور؟ يلا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Hello les amis, نتلاقاو اليوم pour une morning routine. اول مره غادي نبارطاجي معكم هنايا sur يوتيوب لا recette ديال لي pancakes ديالي بروتيني اللي كنفطر بهم كل صباح 7 jours sur 7. دونك خاصكم دي فلوكون دافوان كيما وريتكم، ديروا على قياسكم. انا الصراحه فهاد لا recette كندير فريمون اني ميزاني، دونك افو نتوما دو دوزي. دونك غير خاصكم فلوكون دافوان، دو لي، انا كناخذ لي 0% sans lactose، جوج بيضات ضروري بوغ لي بروتيين. دونك فوالا انا كنحاول ناخذهم كاليبر شويه كبير. كناخذ دو لا واي، هذه سي دو لا بروتيين اون بودر، هذه سي اوبسيونيل اللي عندكم في الدار زيدوها، سينو زيدوا غير شويه تاع لي فلوكون دافون باش بوغ ايبيسير لا بات. دو لويل دو كوكو، الا ما عندكمش ويل دو كوكو تقدروا ديروا ويل دوليف، غير ما تكثروش منها باش ما تلقش المذاق. دو لا فاني سوا ليكيد سوا سكر فانيي. اي نبداو في لا بريباراسيون ديالنا. دونك غادي نكب هنايا لي فلوكون دافوان ديالي اللي جافي ميكسي واحد شي شويه، ما تقدروا ما تميكسيوهمش الا بغيتو. غادي نفقس البيضات ديالي. دونك نتوما اون فيت فاش ديروا لاباط خاص تكون لاباط شويه تقيقله. دونك داكشي علاش قلت لكم ديروا عينيكم ميزانكم. الا جاتكم شويه ثقيله بزاف زيدوا شويه الحليب، الا جاتكم با اسي زيدوا شويه ساعه لي فلوكون دافوان. دونك فوالا غادي نزيدوا دابا لا فاني ديالنا، ديروا على حسب الذوق ديالكم. انا بريفير ندير لا فاني ليكيد باش ما نستعملش لو سكر فاني حيت ما كنديرش هنايا السكر. Donc j'ajoute de la protéine en poudre pour me donner des protéines, pour équilibrer un peu les valeurs nutritionnelles de le pancake, de l'huile de coco باش ما تجيش ناشفه، et pour les bons lipides. et en plus l'huile de coco كتلق واحد المذاق شويه تاع الكوكو كيجي بنين بزاف. تقدروا تزيدوا اوسي الكوكو الا كيعجبكم كوكو رابي في لا ريسيت كيجي بنين. جوست ابري غادي نزيد الخميره ديال الحلوى الزا باسكو سي دي بانكيكس مبغيتهمش يجيو متقصين. دونك كنزيد الخميره باش يتنفخوا ان تو بتي بو، مي سينو هاد لا ريسيت تقدروا اوسي ديروا بها دي كريب، خصكم غير تزيدوا الحليب باش تكون لا تيكستور بلو ليكيد. دونك صافي غادي ندير الخميره ديالي، غادي نزيد الحليب كما قلت لكم. الحليب عينكم ميزانكم، مي خاص فريمون يفو اوبتينير اون بات شويه دقيقه. دونك فوالا كندير الحليب، كناخذ مون فوي et je mixe le tout pour créer une pâte homogène. الا ما عندكمش ان فوي ولا الا بغيتو بلوس شي طريقه بلو رابيد تقدروا دوزو هادشي كله في الميكسور كيميكسي لكم لو تو وكطيبوه على عافيه مهيله سور اون بوال كريب. كندير شويه ديال الزيت افون صافي. كنديروا فريمون على عافيه مهيله، سي امبورطون باش يطيب مزيان لو بانكيكس من الداخل. Les amis, صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ j'espère que vous allez bien. On se retrouve le mois pour une nouvelle vidéo. Ce n'est pas un vlog mais c'est une morning routine si on peut dire ça. منها غادي نوريكم لو سكين كير ديالي باسكو رجع في لا ديرنيير فيديو اللي حطيت لكم في لو ديرني فلوغ vous étiez nombreux à voir ça. دونك ان شاء الله كي نسالي الفطور غادي نوض ندير لا سكين كير روتين ديالي لحقاش ديما كنديرها ابري الفطور. دونك فوالا درت لكم لا ريسيت دي بانكيك، جيسبر تعجبكم وجيسبر تعاودوها وتصيفطوها لي sur Instagram. et du coup اليوم c'est une morning routine assez particulière. علاش؟ الناس اللي شافوا اخر فلوغ اللي حطيت لكم في هذه القناه شافوا بلي بديت لو ميراكل مورنين، ستادير بديت الفياق مع 6 du matin. ونورمالمون انا لوبجيكتيف ديالي هو نبدا نفيق شاك جور مع 5 ديال الصباح. علاش؟ حيتاش اون جورني كومبليت ما كانتش كتكفيني باش ندير كاع داكشي اللي عندي ما يدار، ساشون كو انا لا جورني جي انفي دو لا ريبارتير دو فاسون اسكو يكون عندي الوقت للخدمه، الوقت لراسي، الوقت للدار، الوقت aller faire du sport et aussi الوقت pour être vraiment productive sur Instagram et sur YouTube. Donc باش ندير هادشي كامل كان خاصني نعطي لراسي un peu plus de temps في la journée et c'est pour ça que j'ai décidé de suivre la méthode Miracle Morning. Donc دابا انايا يلاه كنجربها. Je sais pas واش غادي توالمني sur le long terme ou pas, mais je suis en train d'essayer de le faire et كنبارطاجي معكم هادشي. Donc اليوم c'est le 4e jour ديال الفياق مع 6 الصباح.
كيما قلت لكم لوبجيكتيف هو الخمسة الصباح. مازال الصراحه كنحاول ندير ريفي مع 5 ولكن 5 سي ان بو ترو بور موا. دونك نكملها 6 حتى النهار اللي فريمون نكون مع 6 الصباح كنفيق فريمون جو بيت لا فورم. هذيك ساعه نقص نص ساعه وابخي نقص نص ساعه اخرى باش نولي نفيق مع الخمسة. دونك دابا اون فيت المغزى من هاد لا فيديو هي بيان سور نوريكم لا مورنين روتين ديالي سكين كير اكسترا، مي اوسي نوريكم اشنا هما كاع الحوايج اللي مكنات ليا هاد الطريقه انني ندير الصباح قبل ما نتناش. لحقاش فريمون جو في بوكو دو شوز اي صراحه هاد الايامات عاجبني الحال بزاف في هادشي اي جو سوي تري برودكتيف. غادي نوريكم هادشي هنايا. دابا راه ايلي شحال الساعه؟ يعني 7 الا ربع. دونك انا فقت مع 6 وجدت الفطور جمعت شويه الكوزينه اكسترا لعبت شويه مع بوبي. اي هذه 7 الا ربع غادي نبدا نفطر ونفطر وابخي نبداو لا جورني الخدمه اكسترا الدار. من بعد يفيق مهدي مصايب لي الفطور باش هو يمشي للخدمه. المهم هانتوما معايا في هاد لا فيديو جيسبر تعجبكم. الوغ لي زامي انا كنفطر حليت لي ماين ديالي جاوبت عليهم كنفطر غير بشويه وحطيت لي 3 بانكيك ما دي كاع نكملهم بواحد وبحال جو بوا مونتي. فاش ساليت لي زيميل دزت لي كومونتير لحقاش في الخدمه ديالي داخل انني خاصني ندخل نقرا لي كومونتير ديال الناس وبيان سور نجاوب عليهم باسكو راه فو كومونتي با بور ريان سي مون طرافاي اني ندخل ونقرا وندير لكم دوك لي بيتي كاف كوم راني قريت لو كومونتير. اي واحد البنت سوما ديرنيير فيديو الا كومونتي سي اون اتيديانت اللي طلبات مون افي. دونك ما بين انا غادي نجاوب هنايا اون فيديو باسكو ça m'a un peu tilté et j'ai envie d'en parler. Donc j'espère que ça va vous plaire. La petite capsule blabla. Mais قالت لي البنت قالت لي نهيله انا جو سوي اتيديانت اي بغيتك تنصحيني اشنو هما لي دومين دو فورماسيون اللي مطلوبين في كندا ولا جو بونس اللي مطلوبين اون جين ما عرفتش واش كدوي هنا على كندا ولا اون جينيرال من اللي مطلوبين حيت الا تكرهت كندا جوست ابخي مي زعما اللي مطلوبين باش هي تدير الدومين اللي مطلوب بغات ديرو اون فريلانس. دونك الوغ انا صراحه شويه ان بو كونتر هادشي لاخاطش مالوغوزمون في المغرب بون كاع نو بارون هكا رباونا كيقولوا لنا شوف شي حاجه اللي غادي تخدم بها اللي غادي تقدر تعيش فيها حياتك اللي غادي تقدر تزيد بها القدام tout simplement. Néanmoins, ce n'est pas toujours le cas. Ce que je peux te conseiller, si tu regardes la vidéo, ce que je peux conseiller, que tu fais la vidéo, étudiante, pas étudiante, n'importe quoi, ما تتبعوش داكشي اللي خدام. بغيتو تقراو اون فورماسيون ما تشوفوش شنو خدام، شوفوا شنو نتوما كتبغيو. بغيتو تحلوا بروجي ما تشوفوش شنو خدام عند الجار ديروا بحالو، ديروا شي حاجه اللي نتوما غتبغيو. لاخاطش الا مشيتو غير نقلتو من شي واحد ولا شفتو غير كيسكي مارش ودرتوها il se peut que ما غاديش يعجبكم الحال sur le long terme ما غتكملوشها ما غتعطاوش 100% فيها. داكشي علاش انا مون كونساي لكاع البنات والدراري دايوغ اللي كيشوفوا هاد لا فيديو اللي باغي يتلونساو في شي حاجه اون فورماسيون قرايه بولو خدمه بروجي انتربرونيا اللي كان ما تبعوش داكشي اللي خدام عند الاخرين، تبعوا داكشي اللي نتوما باغيين وشوفوا شنو هو نتوما داكشي اللي غادي تعطيو فيه. انا فاش كنت في الباك بون قبل ترون كومون كان خاصني نختار لا فيليير ديالي واش غادي نمشي سيونس مات سيونس اكس سيونس ايكونومي ولا ساشون كو انا فاش كنت صغيره جافي دو بون نوت كنت قرايه عزيزه عليا القرايه اي دوبي توجور جادور القرايه عزيزه عليا نخشي راسي في الكتب القرايه اون بون فيفونت كنخرج مع صحاباتي اي تو ولكن فاش كندير القرايه كنقرا جيمي سا سي كيك شوز كو جيمي يعني سي فري كو مي بارون كانوا كيقولوا لي خصك تجيبي نقاط مزيانين مي انا جيمي سا دونك كنت كنجيب نقاط مزيانين جا اون فيت كان خاصني نختار ما بين سيونس ايكو سيونس مات سيونس اكس جافي لي نوت بور باش ندخل لي 3 كنت بات والديا والعائله وشنو غيقولوا لي الناس اي تو كون درت سيونس مات لاخاطش حنا عارفين في المغرب لي ميور هما سيونس مات ولي نول هما سيونس ايكونومي. هادي مالوغوزمون سي كوم سا الوغ كو انا جو تروف كو با دو تو اختاريت ندير ليكونومي علاش لحقاش دوبي توت بيتيت جافي ديك لا فيبر انتربرونيال كنت كنبغي الفلوس ماشي زعما يكونوا يدير فلوس سي سيور مي كيعجبني داك ليكونومي الفلوس الكونطابيليتي كنشوف دوك لي زوم دافير ولي فام دافير كي جير دي زونتربريز كنقول واو اي تو انا جي انفي دو فير سا. انا فاش كنت صغيره جو فولي اتر فام دافير
ou là être architecte ou là être vétérinaire. صراحة être vétérinaire c'était vraiment un rêve. اللي d'abord j'aurais aimé être vétérinaire ولكن je sais que ما كنتش غادي نعطي فيها à 100% كيما أنا دابا. Et il se peut, je sais pas, dire un truc en rapport avec les animaux, mais اختاريت économie. Et c'était le meilleur choix que j'ai fait de toute ma vie. مي بارون صراحه ما عمرهم فرضوا عليا انني ندير شي حاجه. ديما بابا كان كيقول لي وماما دايوغ اوسي كانوا كيقولوا لي خدي تا بروبر ديسيجن ولكن اسوم لا ابري. ما تجيش تبكي لينا تقولي لنا راني غلط. اي سي فري كو انا كنت ديك الساعه مازال حياه اختاريت ايكونومي. الحمد لله اللي اختاريتها لحقاش عطيت فيها مي جي كيفي مي سيزيام والباك ديالي بعدا في ليكونومي باسكو جي ديكوفير واحد لو موند جديد. اي كان معروفين لي كلاس ليكونومي غير المشاغبين وغير المكفسين الوغ كو فريمون او فون با دو تو. كيما قلت لكم فريمون جو vous parle d'abord vraiment sincèrement. احسن حاجه درتها هي انني دزت ايكونومي باسكو جو سوي سور كو كون مشيت سيونس اكس بعدا جالي ديتيستي باسكو انا ما عنديش مع الفيزيك. اي كون مشيت سيونس مات ما كنتش غنعطي اوطون كيما عطيت في ليكونومي. اي مازال لحد الان. اي جوست ابري جي في دي études en commerce et d'abord je suis en train de faire du commerce. La chose que je vous ai j'en ai jamais parlé ولكن كنت déjà depuis toute petite كندير des sites en ligne, du e-commerce كندير هكايا. j'avais aussi جربت du dropshipping ولكن finalement les valeurs du dropshipping ne correspondent absolument pas à mes valeurs donc j'ai juste arrêté juste après. Mais j'ai fait plusieurs sites web اللي كنت كنبيع فيهم فاش كنت en France. كنت aussi في المغرب جافي الشركه ديالي هذاك كنت عارفه كنت كندير l'import de textiles. Donc c'est ce que je faisais انا كنت عندي l'entreprise ديالي تما. et avant ça كنت عندي un petit commerce انا ومهدي ديال les accessoires personnalisés de téléphone. donc هادشي كله درتو وانا étudiante etc. et شنو اللي خلاني ندير سي فريمون دوك les études en économie اللي هما اللي عاونوني واللي عطاوني un peu les clés de la réussite في هادشي. après درت le NTG درت des études de commerce فرنسا etc. donc ça m'a aidé. et هادشي كامل نستنتجو منه اننا فريمون خصنا نتبعو داكشي اللي حنايا كنبغيو داكشي اللي حنايا كنعطيو فيه اي با شنو كيقولوا لنا نو بارون ولا عائلتنا ولا شنو غيقولوا علينا الناس ولا هذاك شو دار بزاف الفلوس ولا طبيب تبارك الله وانا مازال جو غالير اي تو. وي تبارك الله الناس اللي كيديروا ميتين تبارك الله ولكن الناس اللي كيديروا مشاريع ديالهم اللي اوتو انتربرونور حتى هما تبارك الله. لي زاركتيكت حتى هما تبارك الله. لي انجينيور حتى هما تبارك الله. لي كويزيني لي شيف كويزيني ايطوالي حتى هما تبارك الله. il ne faut pas rabaisser un domaine d'activité ou rabaisser واحد الخدمه en particulier. فريمون خايبه هاد القضيه. بحال دابا انايا فاش كنت في فرنسا كنت فوندوز شي اون بوتيك دو شوسور وكانوا كيقولوا لي لا علاش سيري شوفي لك شي ستاج في البنكه شي ستاج هذا. درت فوندوز et ça m'a servi à un point vous pouvez pas imaginer. donc ما تجيبوش في الهضره ديال الناس تعلمت فيها انايا هذيك بزاف ديال الاكسبيريونس. et du coup خلاصه القول ما تجيبوهاش في داكشي اللي كيقولوا الناس ما تجيبوهاش في شنو نخدم عند الاخر. ديروا داكشي اللي نتوما باغيين. et voilà. et كيما قلت لكم هادشي ça va pour tout que ce soit la vie professionnelle ou la vie personnelle aussi. donc voilà c'était un peu je voulais rebondir sur le commentaire parce qu'il m'a un peu touchée parce que فكرت انا فاش كنت صغيره فاش كنت فريمون فاش يلاه شديت الباك ولا قبل ما نشد الباك كنت كنفكر كنقول شنو ندير خصني ندير شي حاجه كيفا مارشي اللي ما غاديش نبقى متقله بها على والديا ابري اي تو. مي الحمد لله هو l'exemple devant vous. et غادي يجي واحد النهار اللي غادي نعاود لكم exactement مناش دازت et tout. d'abord pour l'instant je garde un peu ديك la partie de ma vie un peu secrète et mes activités professionnelles كاملين un peu secrètes. mais غيجي واحد النهار اللي je vous en parlerai ديال les sites web que je fais ديال les e-commerce que je fais etc. et du coup voilà هادشي اللي كاين. غنكمل الخدمه ديالي جوست رابيدمون ما غاديش نتعطل فيها بزاف غير لو طون دو فينير مونتي وداكشي. et après غادي نوض نديرو لا سكين كير روتين. شوفوا هاد الخنزه اش كدير. شوفوا بغاتني نلعب معاها كتنقز عليا. وي الخنزه وي بنتي بنتي وي الخنزه وي. Je veux les caresses. Hein? Tu veux les caresses? شوف اش كدير. هذيك خنزه. Qu'est-ce que tu fais?
Et d'abord on passe à la skincare routine. Donc غادي نجي نقي البشره ديالي بلا لوسيون كلاريفيون نيميرو 2 ديال كلينيك. دونك هذه غادي تمكن لي اني نقي البشره ديالي بلا ما نغسلها بان سافون ليكيد. اي انا سي سكو جو في ديما الصباح ما كنغسلش بان سافون ليكيد بور نو با اغريسي ما بو. لقاش لو سوار لا الوجه ديالنا ما كيتوسخش كيكون فريمون ريلاكسي د سيبوم ولي سوان اللي درنا لا في ما فيه لا ميكاب لا حتى شي حاجه. دونك اون تيرم جينيرال شوفوا بوبي كتقتل بالضحك. اون تيرم جينيرال لا بو نا با بيزوان ديتر غولافي الماتان. دونك انا سي سكو جو في ابري كنستعمل هاد لو سيروم هذا hydratant de chez Clinique toujours, le Moisture Surge que j'adore. Donc bien sûr ce n'est pas un partenariat avec Clinique. Je travaille pour l'entreprise et du coup كنستعمل بزاف les produits ديالهم لحقاش vraiment et réellement كيعجبوني. Juste après غنستعمل هاد لا كريم هادي ديال بوشيا لي je pense j'ai découvert هادي واحد الشهر ونص شهرين que j'adore. C'est une crème hydratante اللي فيها plusieurs huiles essentielles اللي كيعاونوا pour calmer les éruptions ديال l'acné ديال الحبيبات. لقيت انا هاد الايامات j'ai pas mal في le menton ou هكا la partie inférieure c'est les joues à cause des hormones. donc كتعاوني. juste après contour des yeux ضروري انا كنستعمل soit le contour des yeux ديال clinique soit كندير l'huile de figue de Barbarie. Juste après كندوز لشعري. donc انا شعري de nature j'ai le cuir chevelu qui est gras et راكم عارفين بلي les lavages fréquents كيخسروا la nature ديال الشعر il déshydrate le cheveu etc. donc انا pour espacer les shampoings j'utilise toujours le shampoing sec de chez Baptiste وهذا غايبان لكم il est marrant parce que c'est l'édition pour les brunes. صراحه je suis pas vraiment fan دابا vraiment كنستعملو غير باش نساليه mais je préfère la version classique parce que هذا une fois كدوزو يديكم على شعركم كيطلق المارون في الضفار et tout. donc je vous le conseille pas. vaut mieux prendre la version originale. donc voilà كندير بارتو انا اللي كنقتل بالضحك في لي راسين ديالي. شوفوا بوبي العار راه ما يمكنش كتقتل بالضحك. صافي كندير في لي راسين ديالي جو فروت بيان كندير ان بتي ماساج لو كوير شوفلو. ابري كنمشط شعري. دونك ديما البنات فاش بغيتو تمشطوا شعركم بداو بلي بوين بور نو با لي كاسي وانتم طالعين لي بوين وانتم طالعين لي بوين وانتم طالعين وغتشوفوا بلي شعركم دغيا يفاس ديميلي. شوفوا الفرق انكرويابل. comme ça كتخلي فريمون شعركم en bonne santé ما كتهرسوش دوك لي بوينت اللي كيكونوا لتحت. لو فات انكم vous espacez les shampoings غيخلي اوسي شعركم avec le temps super brillant. الا لاحظتوا في لا فيديو فريمون جي لي cheveux super méga brillants. انا راه ما دايره لهم حتى شي حاجه. انا راه سيتي جو بونس ابري شي 3 jours de lavage. اي صافي هادشي اللي كاين. انا ساليت لا روتين ديالي الصباح كيما تشوفوها فريمون ما فيهاش بزاف تاع لي زيتاب خفيفه ظريفه. Et d'abord j'attaque l'étape du ménage. donc d'abord normalement كتكون في شويه 7 ديال الصباح et j'aime attaquer le ménage le matin parce que déjà ça me permet de bouger في وسط الدار et vraiment de bien me réveiller. donc ça fait كنبدا بلا ماشين كنجي نجمع الكوزينه داكشي الفطور كنخوي le lave-vaisselle. je vous ai skippé tout ce qui est ménage تسياق toilette داكشي un peu moins glamour. vider la litière de Popine هبط الزبال. bref écoutez vraiment les tâches ménagères اللي كدير اي مرة في دارها وانا je prends vraiment du plaisir à ranger la maison لحقاش كيما قلت لكم ça me permet de bouger et aussi de ranger l'espace فين كنخدم وفين كندوز la majorité ديال النهار ديالي. donc ça fait après غادي ندوز l'aspirateur نمسح الغبره. bref راكم عارفين les tâches ménagères classiques. Après واحد 30 minutes ديال الميناج انا ديما je me mets واحد timer pour essayer de terminer le ménage rapidement باش ما نضيعش الوقت. كندوز je prends واحد 15 20 30 minutes على حسب شحال عندي ديال الوقت pour lire un de mes livres. vraiment j'essaye الصباح de prendre du temps pour moi. هنايا c'était le livre تاع Miracle Morning اللي كنت كنقرا et juste après بمهدي كيفير. هنا كانت فريمون جويه هذيك 8 ونص ديال الصباح. صافي هنايا مهدي كيفير كنصايب ليه الفطير ديالو كناخذ غير لي بانكيكس لا بريباراسيون من الثلاجه وكنطيبهم ليه فوق لابوال. صافي فريمون غير بشي شويه كنطيب لي بانكيكس. ابري كندوز ندير ليه ان جو ولا ميلك تشيك. هنا الصباح جو لي في ميلك تشيك بروتيني et j'ai accompagné ça avec des fraises. donc غادي نوريكم هادشي en fait هاد الفطور هذا ديال مهدي اللي قتل البنات اللي باغيين ياخذوا شويه الوزن. ça marche vraiment beaucoup. donc هذا ميلك تشيك بالبنان. donc الحليب بالبنان وكندير ليه معلقه تاع لي بروتيين en poudre. ça aide vraiment à prendre du poids et surtout pour الناس اللي باغيين يديروا la masse وداكشي. ça marche sur مهدي ça a marché الصراحه.
5 hours later. Donc, juste après qu'il m'a chuté, le bureau c'était à la racée, j'ai travaillé juste après Fessalit. Le racé blindi toute l'après-midi d'hier parce que j'avais de l'avance sur le travail. Et surtout que quand d'autres galettes ménagères ou galettes qui canadien le matin, donc il y a un année libéré toute l'après-midi pour sortir. Donc, il y en a qui m'a chuté, je me suis préparée rapidement pour sortir avec mes amis. On avait décidé de sortir le centre-ville de Montréal parce que quel jour le chmisha pour faire un peu de shopping, et tout. Donc, voilà. كيما كتشوفوا ميك اب سامبل et du coup خرجنا كان لو جو غزال والدنيا زوينه يفزي شو الناس كانوا ضاحكين فرحانين et tout. Il y avait une très bonne ambiance. Les amis, alors je vais clôturer le vlog d'abord, j'espère qu'on a joué. Alors pour vous résumer la journée, comme je suis la morning routine qui fait juste après j'ai bossé 4h30 et après j'ai eu le temps de sortir. En fait, la méthode de Miracle Morning, le fait de me réveiller à 6h du matin, j'ai le temps vraiment de tout faire. C'est-à-dire, نعطي الوقت للممارين نعطي الوقت لصحابي نخرج et tout pour moi et aussi نعطي الوقت pleinement mon travail. Ça m'a vraiment permis اليوم d'être productive un maximum في الخدمة ديالي et de le faire un temps tellement j'étais concentrée et into الخدمة ديالي que ça fait 4h30 alors que avant فاش ما كنتش منظمه كنت كنبقى toute la journée كندير هذه شويه ونعاود نرجع للخدمه نعاود نمشي ندير حاجه اخرى نعاود نرجع للخدمه. j'étais pas mais que je suis concentrée sur une seule chose. Je vais manger un truc rapide, une salade vraiment fort, un petit peu de sport. Après je vais faire le sport الصباح كما شفتوا في اخر فلوج لاخاطش tout simplement ما سلكاتنيش مع الفياق بكري كي رجعت من لا سونس دو سبور رجعت مدقدقه ما قدرت ندير حتى شي حاجه ابري وحتى الخدمه اللي خدمت جيتي با فريمون كونسونطري و الى قلتو في اخر فلوج كنت اس واحد 30 45 مينوت باش قدرت شي شويه نكون كونسونطري. دابا كنخلي لو سبور حتى لا فان لا جورني باش كنجي مدقدقه جو مو دوش اي جو دور جوست ابري كنقرا شويه كتيب اي جو دور وان شاء الله تري بروشينمون غندير لكم ما نايت روتين باسكو تاعي تبدلات بزاف. Et du coup voilà, oui Poppy, viens ma fille, viens. Du coup voilà, j'espère que la vidéo a dit que je vais comme آخر واحد عجبكم بزاف et la tendance, donc ce qui m'a vraiment motivé à vous filmer de plus en plus de vidéos. Et voilà, j'espère que la vidéo a dit que je vais comme vous avez eu un peu une idée sur la morning routine ديالي comment elle se passe. Et راني ما نسيكمش pour la vidéo organisation inchallah غادي تجي très prochainement. Je vous fais des énormes bisous, on se retrouve très prochainement inchallah vidéo جديدة هنا على القناة. Gros bisous, bye.